السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله الفيديو تاعي تصيبكم في كامل الصحة والعافية يا رب. اليوم جيتكم بروتين خفيف ظريف، روتين تاع العشية كي ندخل للدار من الخدمة. وبانت لي مانيش وحدي، على خاطرش كاع نسا الخدامات واللي عندهم الدراري في الدار راح يصيبوا نفس الشيء كي يدخلوا. Bon، نصبح نقي وكاع نخلي كل شيء نقي، بصح ولادي يدخلوا قبل مني. كي يدخلوا même ولد الدار يدخل قبل مني، صافي يجيب لي القضيان، والدراري عارفين يفطروا، même يدخلوا مع العشية ياكلوا، c'est-à-dire ما يشربوش قهوة parce que كاع النهار خدامين وما يحبوش ياكلوا الماكلة تاع برا. Donc كي دخلت صبت كوزينتي دير قرقابو، واش نقول لكم واش نحكي لكم. Alors الحاجة الاولى اللي بديت بها هي العشاء، باش عشاتي راهي طيب وانا en même temps راني نخمل في كوزينتي باش ما يجي يطيب عشاتي نكون انا كملت ونجو سوا سوا. Donc الحاجة الاولى قلت لكم بديت بعشاتي. هنا درت عشاء خفيف ظريف، درت شوربة اكسبريس، ماش نسحق فيها حاجة بزاف، ندير فيها حبيبات زروديه، حبه طوماطيش، حبه بصل وربطه حشيش، وشوية تاع الحميصه، نديرهم بارد في بارد في الكوكوطه. ولا كان عندك شوية لحم ولا شوية دجاج ولا ما عندكش معليش، ندير لهم شوية فلفل كحل، شوية فلفل احمر، ونزيد لهم عود تاع القرفه، نغلق عليهم بارد في بارد، نخليهم يطيبوا، من بعد نكمل. ودرت الروز تاعي يغلي ورحت قلعت لديك الكوزينة. Donc نبداو بالحاجة، راكو عارفين، شوفوا المراة اللي تخدم والله ماشي حاجة سهلة. الناس كاين تقول لك ايه المراة الخدامة، المراة الخدامة، الناس تشوف غير les apparences، تشوفك بلي تخرجي، تشوفك تلبسي، تشوفك مانيش عارفه انايا تدخلي وتخرجي هكذا، ça y est يقول لك المراة الخدامة ما كاش كيفها. بصح ما كانش اللي تعيا واللي تسوفري كيما المراة الخدامة، surtout اللي عندها الدراري ومزوجه، يعني عندها مسؤولية تاع خدمتها وعندها مسؤولية تاع دارها ولادها. خصك تربي ولادك، خصك توقفي عليهم، خصك تقريهم، surtout كي يبداو يكبروا على المخالطه، l'adolescence تاعهم. راكو عارفين الوقت اللي رانا فيه راهي بزاف واعرة باش تربي، ماشي حاجة سهلة، que ce soit بالنسبة للطفله ولا للولاد، كيف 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 في زوج كيف كيف. Donc imaginez المراة خدامه كاع النهار وهي برا، ولادها كاين اللي تحطهم في la crèche، كاين اللي تخليهم عند يماها، كاين اللي تخليهم عند جارتها، وكل واحد كيفاش. كي تدخل العشية تحير من تبدا، الا تصلي صلاتها تاع كاع النهار اللي هي برا، ولا تروح تسقم روحها، ولا تروح طيب عشاتها، ولا تقري ولادها، ولا طيب عشاتها. قلت لكم بزاف واعرة. يعني شوفوا المراة باش تقدر توفق بين خدمتها ودارها ما راهيش حاجة سهلة. Surtout شوفوا حنا اللي نخدموا الحلويات، بالك وحده اللي تخدم في البيرو ولا عندها وقت، نقولوا تخرج على 4 ولا تخرج 5، c'est bon تروح لدارها تبروغرامي روحها على حسب وقتها. بصح حنا اللي نخدموا الحلويات شغل ما عندناش وقت، surtout اللي يديروا les commandes ويخدموا عند روحهم، تقعدي تخدمي تخدمي تخدمي، هيا الوقت يفوت، ما تدخليش بالك 6، تدخلي 7 لدارك، 8 تاع الليل، ça dépend كل وحده وكيفاش. Mais باش زعما تك توفقي ما راهيش حاجة سهلة. يعني شوفوا je tire chapeau à toute femme، وكل مرأة قدرت توفق بين دارها وتربي ولادها وتخلي دارها نقية تشعل الله الله، يعني ما je tire chapeau كاع هاد النساء. ونحكي لكم اليوم واش صرالي. صرات لي كارثة كارثة في الدار. كي دخلت، parce que انا ندخل ونعاود نخرج، كي راكو عارفين كي تكوني تخدمي عند وقتك يعني تكون عندك une liberté هكذايا. كي دخلت لداري، bon الحاجة الاولى bien sûr نروح نصلي صلاتي مع العصر. دخلت، كي رحت نصلي هكا راني نتوضا، انا la machine à laver دايرتها في salle de bain، راني نتوضا. Bon قبل ما نتوضا درت un lavage، قلت له توني نصلي وكاع lavage غير خفيف هكا وننشرهم ونعاود نخرج. درت الماشينه تدور ورحت نتوضا. كي بديت نتوضا ما فهمت والو، حتى نشوف هكا الماء يطير في السما، تعرفوا بديت مت بالخلعه، parce que تريسيتي الماشينه بدا يخرج لي من الماشينه، ما فهمتش. هي طاحه مزية بنتي كانت هنا، قعدت نقولها طفي ال compteur طفي ال compteur، طفات ال compteur والماء ما حبش يحبس، واحد la pression كانت. خرجت نجري لبرا وليت نقطر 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 نقطر، تشمخت كامل. خرجت نجري لبرا هنا ال palier وطفيت ال robinet d'arrêt تاع الماء، ومن بعد حتى جا وليدي وعاود خدمها. finalement c'était كي كانت جانا الماء pression قاويه بزاف على les مداري. الماشينه هذيك العين تاعها اللي مبرونشيه مع الماشينه ترتقت، c'est pour ça الماء قاعد يخرج ليه هكذاك. هذه هي، والحمد لله اللي خرجت سلامات. بصح ديت واحد الخلعة، ايا قعدت نخمم غير في l'électricité parce que الماء كو عارفين salle de bain، الماء، la prise، الماشينه تدور، قعدت نخمم غير في l'électricité. الحمد لله ربي ستر وما كان كاين والو. هاد الصوالح يصراو في الدنيا، الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. كما قلت لكم، نعاودو نولوا لكلامنا ونولوا القصره تاعنا. المراة باش توفق بزاف، وعلى بالكم بلي تانيك حنايا نساء، حاجة اللي انا نقولهم عدوة المراة هي الكوزينه، parce que الوقت الكبير كامل المراة انا نجوزو في الكوزينه. حتى وندخل داري وداري تكون كلشي نقي، نكون في الكوزينه. يعني لما مانيش نطيب راني نخمل، ومانيش نخمل راني نغسل في الماعن. الكوزينة ما تفراش، الكوزينة ما يفراش شغلها. طيبي منا، تنقي منا، تعاود تربل tout de suite. ما تعيا تنظمي، ما تعيا تشوفي هادوك les astuces تقول لك ديري منظمات وديري هادي وديري، بصح الكوزينة دائما دائما تبقى لنا شغل un point noir. دائما الكوزينة تحيري من تبدايها، تحيري تحيري. déjà هنا شوفوا، déjà راني نقي فيها ونرجع كل حاجة لبلاصتها، mais en même temps راني نطيب العشاء. كي نكمل نطيب العشاء تانيك ماعن تاع اللي طيبي فيهم تعاودي تغسليهم، ومن بعد كي تغسلي دوك الماعن تحطي العشاء، تعاودي تزيدي تغسلي ماعن العشاء. donc الكوزينة شغلها ما يخلصش، يعني بزاف، والله لا بزاف. انا لبنتي نقولها شوفي، ما كانش حاجة كرهتها في حياتي قد الكوزينه. تعي هكا ديري ال courage وتقولي معليش وديري، surtout حنا ولادنا تانيك تنظميهم يرفدوا يحطوهم، une fois يكبروا يولوا des jeunes. انا ولادي بسلامتهم راهم رجال، donc عندهم هذيك تاع يرفدوا وما يرفدوش. يشرب في كاس، كي يحب يعاود يزيد يشرب يعاود يجبد كاس واحد اخر، يجبد لك مغرفه واحدة اخرى. كيما ياكل كيما يخلي صوالحو فوق الطابله. ما زعما عييت معاهم انا وبنتي، عيينا والله غير عيينا، عييت عييت. انا الحاجة اللي تعييني بزاف هي الكوزينة والحوايج، surtout كي نخدم. زعما كي تخرجي وتعاودي تدخلي وتحيري. والله شوفوا واش نحكي لكم، انا نسميها معاناة ولا مأساة ولا على بالي بلي مانيش وحدي، كاين نسا بزاف كيما انايا. نقول لهم ان شاء الله ربي يوفقنا غير في ولادنا. شوفوا هذا التعب، كانت تقول لي وحده جاره هكذايا تسكن من جهتي، مرا كبيرة الله يطول في عمرها ويعطيها صحيحتها، تقول لي يا بنتي ما تشكيش، هذا جهاد. تقول لي التربية تاع الدراري وتخدمي عليهم زعما على ال ménage وطيبي لهم وتحطي لهم، هذا جهاد. تقول لي هذا كامل ربي دوك جارينا عليه ان شاء الله. ماذا بينا والله شغل هكذا ندير ال courage، نقول معليش راني تعب على وليداتي، لازم هذه مسؤوليه، parce que التربية ما راهيش غير تولدي وتحطي. تربيه يليق توقفي على ولادك حتى تكبريهم وتوصليهم وتزوجيهم، bien sûr هذيك حاجة باينه. هنايا راني درت un jus هدايا، تقدري تقولي milkshake، parce que ولادي يحبوه بزاف. ديري فيه، normalement راني دايراتو في دايرة فيديو، درت حبه banane، زوج ياغورت، ما كانوش عندي بزاف صوالح، زوج مغارف سكر، وديري ربع ريتله تاع الحليب، تميكسي كلشي وتحطيهم يبردو. كيف العشاء تحطيه هذا المشروب. شوفوا هو يجي شوية ثقيل خاطر بصح مليح، يعني même مع الصباح des fois. شتو انا كيما انا ولادي ما يشربوش القهوة الصباح، يحبوا ياكلوا هكا حاجة خفيفة ويشربوا les jus. donc même مع الصباح كي يشربوه يعطيهم هذيك الطاقه، يعطيهم ديك الطاقه. مليح، il n'est pas تانيك trop sucré، وفيه les vitamines، فيه الحليب، فيه ال banane وفيه الياغورت. بالك تقدري ترومبلاسي le calcium اللي ما يشربوش في الحليب، donc يولي un produit laitier هدايا. والعشاء شوفوا انا كل يوم واش نطيب. انا mais généralement نطيب غير واش ياكلوا ولادي، c'est-à-dire ما نبقاش نطيب حاجة نعرف même des fois يعجبوني هكا des recettes ونبغي نسييهم، mais باش ما نخسرش نعرف بلي ولادي ما ياكلوهمش ولا ما ناكلوهمش في الدار ما نديرهمش. هنايا وليت للروز تاعي، درت زوج مغارف مايونيز وبطاط تاع ال thon تاع الزيت، حركتهم مليح مليح. الروز طيبته غير في شوية ما والملح باينة. كيف كي طاب صفيته وخلطته معاهم هكذا، تاني تجي بنينه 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 وخفيفة، فهمتوا؟ parce que la soupe يليق لها toujours هكا des salades ولا. وزيد درت شوية شلاضه تاع الوراق، وكان هذا عشانا. يعني درت عشا خفيف، ما عشا خفيف ويشبع تانيك، parce que راه شوية البرد. كرهنا من هذوك الماكلة الناشفه وكاع، والله مع السخانه ما يحبوش ياكلوا لك حاجة سخونة. donc هنايا كي طابت لي الخضرة تاعي جبتها صفيتها، نحيت هذاك الحشيش رميتو، ودرت لها مغرفه هكذا ونص تاع طوماطيش تاع الباطا، ميكسيتها مليح مليح، وعاود رجعتها في الكوكوطه تاعي. كي تغلي وزدت لها شوية ما، parce que باش المرقه ما درتش بزاف في الاول، زدت لها شوية ما وميكسيتها غير هكذا بال mixeur، وعاود رجعتها في الكوكوطه تاعي. كي ترديها في الكوكوطه غير تبدا تغلي ارمي لها، الا كان عندك شوية فداوش ديري لها، ولا ما عندكش فداوش ديري لها لسان طير، على حساب انتي كيفاش تحبيها. mais نقولك حاجة، شوفي تجي خفيفة، ما هيش كيما نطيبوا الشوربة على قانيها في غردك وتجمريها وكاع، بصح تجي بزاف بنينه وخفيفة وطيب بالخف. donc هنا كنت كملت كامل معني ونقيت ال potager تاعي وحسيت شوية بالراحة، خليتهم يقطروا باش دوك حطينا العشاء. مور العشاء نعاود نرجع هادو نغسلو مع العشاء. شوفوا الكوزينة كي تتنقى وتولي تحسي بواحد الراحة، الراحة نفسية والله العظيم. وحطينا الطابله تاعنا وكلينا واش كتب ربي. وكانت هذه الفيديو تاع اليوم، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسونيش بال abonner وال j'aime، ولا كان كنتو حابين كاش حاجة spéciale نحطها لكم راني نحطها لكم. بهاد اللقطات نقول لكم بقاو على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.